السلام عليكم خياتي، السلام عليكم عميراتي. نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. احوالكم جيده وصحتكم في احسن الاحوال يا رب. من هذا المنبر نقول لكم صحه وجهكم بروك بيوتكم، وحبسوا دقيقه نصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام صلى الله عليه وسلم، الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام. اشرف وانبل الانسان في الحياه. ان شاء الله ربي يجعلها من ميزان حسناتنا وميزان حسناتكم يا رب. من هذا المنبر ندعي ان شاء الله كل مهموم ربي يفرج عليه، كل حزين ربي يفرحه، كل مريض ربي يشافيه، كل مشجون ربي يفك اسره يا رب، كل فقير ربي يغنيه ويجعل له مصدر من قوته، وكل غني ربي يبارك له في ما اعطاه الله عز وجل. ربي يبارك في صحتكم ويبارك في والديكم يا رب، وربي يسمح لنا الوالدين، وربي يحفظنا والدينا يا رب يا حنين يا كريم. نبداو على بركة الله والتوفيق من عند الله عز وجل. نبداو اليوم. جبت لكم موضوع خياتي عميراتي، جبت لكم موضوع اللي هو يخص جميع امرأة، سيرتو الامرأة ماشي سيرتو، جميع امرأة تحب تشوف روحها شابة، وباش ديري غير وجهك هادشي لا يكفي. نعطيكم نبداو ديريكتومون. لا سيلوليت، الخطوط البيضاء، هي معاناة أكثر من النساء، يعني بزاف منهم، اللي هي ناتجة عن الجفاف، اللي ما تشربش بزاف الماء، ناتجة عن لو بوا كي ما تشديش. اسمحوا لي على صوتي خياتي، يعني مريض على بها. قلت لكم اللي ناتجة عن الوزن، كي ما يكونش وزن ثابت، زعما تياني تسماني هادشي يشكل تمدد في الجلدة تاعنا، سي بور يخرجوا. وثالثا كي ما تكونيش ديري حركه بزاف وما ديريش. نعطيكم دوكا الحلول وعن تجربتي الشخصيه، وعن بحث درتو بزاف واش استعملت واش خرج عليا، تعطيكم النتيجه روعه. سيوها وارواحوا ورجعوا لي بالخبر وتشوفوا النتيجه يا رب. الحاجه الاولى اللي ننصحكم بها هي لي غوماج اللي هي التقشير. باسكو احنا عندنا ثقافه شويه سيرتو في الجزائر، المراه تهلا غير في وجهها من الرقبه للوجه سيرتو، هي خاطئ هادشي، ديريلو كروه، خاطئ. لي غوماج لي دغاتاسيون كاع لازم من الوجه حتى للرجلين، لازم لي ما لي بيي لو كور اي لو فيزاج اي لو كو بيان سور. قلنا غوماج، الغوماج الاحسن والافضل اللي انا جربته شخصيا اللي هو قهوه زائد زيت جوز الهند، او قهوه زائد زيت زيتون. وانا المفضل عندي واللي استعملته وعطاني النتيجه روعه اللي هو قهوه وزيت الزيتون. مام ليبيلاسيون كي ديري المقاشر تاعك تشليه غير بالماء. دوك فهمت كيفاش ديري الماء شويه سخون بزاف على الكور تاعك، تشليه باش تحلو لي بور، باش تحلو لي سيلول، ومن بعد تابليكي القهوه تاعك وزيت الزيتون، جوغ تجي اون بات ديريها تابليكيها كاع وتشفروت، جوغ تحكيها كي تابليكيها تبداي تحكي هكا، تحكي كاع لو كور تاعك، ماشي غير تحكي تكملي كاع تشليها، نو الحمد لله هذه سي فو. كي تكملي كاع تشفروت تخليها على لو كور تاعك 5 ا 10 مينوت. علاش؟ باش هذاك الزيت والكافيين اللي في القهوه يغذي لك الجلده تاعك. فوالا هذه دو 1. دو شتي من بعد كي تكملي تكوني هنا مازال ما درتيش ليبيلاسيون تاعك، اللي تيبيلي بآلة الحلاقه، وبعد تشلي غير بالماء ماشي بالصابون، ولا تشلي غير بالماء، ومن بعد تبقى الجرابو تاعك مزيبه بلا ما ديري ني صابون ني موس تجيبي، تشوفي النتيجه روعه بو تخرج لك ليس بلوس الشعر يولي ما ينضلكش بزاف ويولي خفيف. هذه جو كي انا جربتها لاحظتها. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه كي نكملوا كاع ايفيدامون ما نقدروش نديرو غوماج ولا ايدغاتاسيون اي تقشير بدون ترطيب، لا يمكن. هذا هو المكون العجيب اللي استعملته، واي بيت بلا نقول 95% من البيوت الجزائريه عندهم هذا المكون، بصح ما بالهمش باللي هذا
تستعملوا هذا الاستعمال ومفيد لهذه الحاجه. هذا الزيت هذا نستعملوه في عده اشياء. بعد ندير لكم استعمالاته العديده، فيه بزاف استعمالات. اللي هو هذا الزيت اللي هو هذا، وشكون ما يعرفوش، اللي هو زيت جونسون. زيت جونسون واش ديري كي تكملي الدواش تاعك، كي دوشي خلاص درتي كوماج تاعك غير تخرجي من الحمام، نشفي غير الماء وتجيب دي زيت جونسون تولي تاع دونتيرمون وديريها جوغ تجيك لابو تاعك مزيته، تسناي متلبسيش حوايجك حتى تنشف، جوغ لابو تاعك تشربها. كي تشربها كاع تجيب دي فوطه تاع الفطن، جوزي غير هكا من الفوق ولا بابي موشوار، جوزي غير هكا من الفوق، تنحي هذاك الزيت الزايد. ومن بعد واش ديري جوغ ان ماساج اللي عندها. كاين هذوك الالات اللي يتباعوا من دينار، من 200، من 500، 2000 على حساب المقدورات تاعك. اذا ما قدرتيش ما عليها حرج، افيك تمام ديري كاع، سيرتو قول عندك لا سيلوليت ديريها ورجعي لي بالخبر. بعد شهر تبدا، ماشي تبدا، النتيجه تبان بامتياز، هي من 15 يوم تبدا تبان، ماشي زعما جوغ يقعدولك ولا يروحوا تماما. هذه هي. والحاجه تاني الاهم اللي هي لازم 2 لتر ماء في النهار. هذه مينيموم، اقل كميه اللي تقدروا تشربوها اللي هي 2 لتر في النهار. لازم يا مدام ولا يا اختي ولا يا بنتي تشربي 2 لتر في النهار، لازمه، اللي عندها واللي ما عندها سيلوليت. فوالا. والحاجه تاني اللي تفيدكم، كاين بزاف ناس يحبوا يديروا سبور بصح ما يقدروش نظرا لظروفها، كل وحده وظروفها. سهله، تشري ان كورد، ديري قيس 10 مينوت في الدار، مام باتيمون. شوفي لاكورد تقدري ديريها في باتيمون تحطي ان طابي باش ما ديريش الحس، ديريها بوندون 10 مينوت. عشان سمحوا لي خياتي على لغه تاعي، على بالي اني مريضه، سيت مصاري نهضر معاكم صوتي وهكذا، اسمحوا لي معليش. باش برك في داعيونكم، باش برك ندير لكم هاد النصائح باسكو تطلب مني بزاف. فوالا، قلت لك ديري لاكورد بوندون 10 مينوت تحطي ان طابي وديري 10 مينوت لاكورد. هذا راح يساعدك في صحتك، في لي مالادي، بور ايفيتي لي مالادي، لتجنب الامراض، راح يساعدك في السيلوليت وبزاف عفايس. اي فوالا، هذه هي نصيحه. كل وحده عندها سيلوليت نتمنى تروح تجرب هذه الوصفه اللي قلتها لها، ولا شهر تجي لعندي وترجع لي بالجواب ان شاء الله يا ربي. هذه طريقه مضمونه ومجربه على بركه الله، كل وحده تسيها وترجع لي بالخبر. وشكرا لكم على المتابعه، يعطيكم الصحه. اللي مازال ما اشتركش تلقاو هذاك حميمر مكتوب فيه يا اشتراك بالعربيه لتحتها، مكتوب يا اشتراك يا ابو سابوني يا سبسكرايب، تعبزوا عليه ودخلت لكم واحد لاكلوش هكذا، عبزوا عليها ديروا تو باش يلحقكم جميع فيديو راح نديرو ان شاء الله في المستقبل. وديروا لي بزاف لي جام باش تحفزوني. كتبوا لي في لي كومونتير واش هما المواضيع اللي حبيتو نديرهم لكم افيك ان غران بليزير. و قناتي اللي غير المواضيع هي متنوعه، طبخ والنصائح والحاجه اللي نقدر نديها لكم على بالي بلي تستفادوا منها، كالكو سوا في لا كويزين، في تو سكي فام، في تو سكي بوتي، في تو سكي ستايل لايف، نعطيها لكم جميع حاجه على بالي بلي حتفيدكم نقدمها لكم في جميع المجالات. يعني غادي نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالصحه والهنا، وربي يلاقينا في ساعة خير ان شاء الله. وباي باي، نتلاقاو في فيديو ان شاء الله قادم مع وصفة للجمال او للطبخ ان شاء الله. واحفزوني بزاف بزاف بزاف، نحبكم بزاف. ربي يلاقينا في ساعة خير، وربي يفرج علينا وعليكم، يفرحنا ويفرحكم، يخلينا صحتنا ويخليكم صحتكم، ويخلينا ولدينا ويخليكم ولديكم. قولوا امين يا رب العالمين. السلام عليكم.